الدراري السلام عليكم. دابا خوتي انا كنت في ال terrain، اقسم بالله لا صدموني les Algériens مساكن. الماتش ديال مالي دابا و les Algériens هكا الدراري، الشتا كتصب كما كتشوفوا وجايين باش يسيبورطيونا مساكن. هذه رسالة لكاع les Algériens، اي جزائري كاين في المغرب، الله يكبر بك احمد ديالي، اي جزائري كاين في المغرب جاي يتفرج في la coupe، مرحبا به عندي في الدار، مرحبا به عندي في الدار. النمرة ديالي راه كاينه في الفيسبوك، عيط ليا التقليد الله عليك. الا كنتي في المغرب جاي تفرج في la coupe وانت ماشي l'hôtel، حرام عليك خويا العزيز، راك حرام عليك الا مشيتي l'hôtel. جي عندي مرحبا بك، رواح مرحبا، تاكل تشرب تحوس تصور اللي حبيتي خويا ديرها، حسب راسك راك في دارك، حسب روحك راك في دارك. اي جزائري مرحبا به. اجي الوالد الا بغيتي تقول شي كلمة اجي قوليها، لانني عجبوني les Algériens مساكن في هاد الشتا هادي جاي كيسيبورطيو المغاربه، قسما بالله لا بقى فيه الحال مساكن والشتا صابه عليهم بصراحه. وتحية لهاد الوالدة مسكينه، تحية لهاد الوالدة مسكينه جاية في هاد الشتيوه وجاية تتفرج في سيبورتي المغرب، وتحية لبنيتك مسكينه. قولي شي كلمة الوالده. الله يستر عليك. توقع ان شاء الله اليوم المغرب ومالي شحال ان شاء الله نربحوا ان شاء الله؟ بركة غير جوج. جوج بركه. جوج تحياتي. بركة. الله يطول عمرك. المهم اخوتي هذا message لكاع les Algériens، اي واحد راه في المغرب جاي يتفرج خويا في la coupe، راك في المغرب، في الرباط، في كازا، في سلا، في اكادير، رواح مرحبا بك خويا عندي. انا راه نسكن في la région ديال الرباط، راه النمرة ديالي كاينه في الفيسبوك، صوني ليا في الواتساب ورواح مرحبا بك، ما تشد لا اوتيل لا والو، رواح direct لعندي للدار gratuit.